Pour l'exercice 2, faites une pause, lisez bien les données avant qu'on fasse la correction. Pour entier n de n étoile, on considère la fonction fn définie de r plus vers r par fn de x est égal à exponentielle moins x sur n moins 2 facteurs de 1 moins x. En réalité, cette fonction est définie sur r, mais on stationne à la r plus parce qu'on s'intéresse à l'étude d'une suite dont les termes appartiennent à cet intervalle-là, qui est inclus dans r plus. Dans cette question, l'entier n de n étoile est fixé. Montrez que la fonction fn est strictement croissante sur r+. Donc, pour tout x de r+, et n de n étoile, on considère la fonction fn de x est égale à exponentielle moins x sur n moins 2 facteur de 1 moins x. Donc, cette fonction est dérivable sur r+, et on a fn' de x est égal à moins 1 sur n exponentielle moins x sur n plus 2 est égal à المقام الموحد هو n في exponentielle x sur n. هنايا غتكون 2 n في exponentielle x sur n moins 1 أكبر قطعا من الصفر. car par de technique simple d'encadrement لأن عندك مهما يكون x من r plus et n من n étoile أو مهما يكون x من r plus مهما يكون n من n étoile عندك 2 أكبر قطعا من واحد. عندك exponentielle ديال x sur n أكبر أو تساوي exponentielle de 0 اللي هي واحد. عندك n أكبر أو يساوي واحد. دو غيكون عندك 2 n في exponentielle x sur n أكبر من واحد. دونك هاد التعبير فهو أكبر قطعا من الصفر. دو fn est strictement croissante. Donc, نربحو الوقت بلا ما نكتبوها. B. Montrer qu'il existe un unique xn qui appartient à l'intervalle ouvert 0,1 tel que fn de xn كيساوي نظام. في هذا النوع من الأسئلة إما كنستعملو مفهوم التقابل لابجيكسيون أو بيان بما أن عندنا انترفال دو تيب AB يمكننا نستعملو مبرهنة القيم الوسطية. دونك شروط مبرهنة القيم الوسطية عندك fn est continu sur هاد الانترفال fermé 0,1. بالنسبة مادام أنهم طلبوا منا أن هاد إكس إن خصو يكون أونيك، دونك خصك تذكر أن هاد إف إن خصها تكون عندك ستريكتومون مونوتون، يا إما ستريكتومون كرواسونت يا إما ستريكتومون ديكرواسونت. عندنا هنا ستريكتومون كرواسونت كما بينا. دونك إف إن إي ستريكتومون كرواسونت سور إر بلس، دونك راه هاد الانترفال inclus dans R+, strictement croissante. بقي الآن نوجد fn de 0 مضروبة في fn de 1 صار قطعا من الصفر. يقولنا fn de 0 est égal à exponentielle ديال 0 moins تعوض هنا donc moins 2 كيساوي لنا moins 1 أصغر قطعا من الصفر. بالنسبة ل fn de 1 est égal à exponentielle moins 1 sur n moins 2 تعوض x ب 1 غتعطيك بلس 2. دونك كيساوي لنا exponentielle moins 1 sur n أكبر قطعا من الصفر. دو fn de 0 مضروبة في fn de 1 strictement inférieur à 0.
دونك شروط مبرهنة القيم الوسطية متوفرة. دونك d'après le théorème des valeurs intermédiaires TVI, il existe واحد xn unique وحيد كينتمي للانترفال اوفر 0 1. علاش سميناه xn وليس x؟ لان هذا xn مرتبط بقيمة n، كلما تغيرت هاد n كيتغير هاد الحل اللي كيعطينا 0. دونك بالتالي كنحصلو على لي تيرم ديال اون سويت. هذيك لي سويت هي اللي كندرسو عادة وسندرسوها في هاد التمرين كذلك. tel que fn de xn كيساوي لينا 0. D'où le résultat demandé. On passe à la question suivante. Donc on a C. Montrer que fn زائد واحد de xn est strictement positif. نورمالمون فهاد كيكون واحد النوع اخر من الاسئله، كيقولك مثلا ادرس اشارات fn زائد واحد دو x موان fn دو x. x كيكون مثلا محددلك الانترفال اللي كينتمي له، مثلا a بلس. ولكن هذا السؤال يمكننا نجد نفس النتيجة بهذا النوع من الأسئلة كذلك. عندك بعدا دائما فاش تبين أن اف ان دو اكس ان كتساوي لي 0 خصك تشوف شنو كتعطيك. دونك اف ان دو اكس ان كتساوي 0 تكافئ أن اكسبونونسيال موان اكس على ان ناقص 2 عامل واحد ناقص اكس ان كتساوي لك 0 يكافئ أن اكسبونونسيال موان اكس سور ان كتساوي لك 2 عامل واحد ناقص اكس ان. دائما واخا ميطلبوهاش منك انت، دائما فاش توجد هاد الحل اللي كيعطيك 0 كتب شنو عوض شنو احتفظ بها جانبا ستحتاجها لا محالة في الأسئلة. دونك بالتالي اف ان زائد واحد ديال اكس ان شنو كتساوي لنا؟ سنبين أنها أكبر قطعة من الزر تساوي لنا إكسبونونسيال ديال موان إكس إن. إكس كتعوضو بإكس إن و إن كتعوضها بإن زائد واحد موان 2 عامل واحد ناقص إكس إن تساوي إكسبونونسيال موان إكس إن على إن زائد واحد. هذه قلنا 2 عامل واحد ناقص إكس إن راه كتساوي لنا إكسبونونسيال ديال موان إكس سور إن موان إكسبونونسيال ديال موان إكس سور إن. الآن نقارن إشارة هذين التعبيرين. عندك قلنا إكس إن بعدا راه مؤطر ما بين 0 و 1 دونك راه بوزيتيف. وبالتالي ولدينا 1 على إن زائد 1 أصغر قطعا من 1 على إن كلكو سوا إن من إن إطوال دو. دونك هاد إكس إن بوزيتيف غنضربو فيه، دونك غنضربو في إكس إن غيكون عندك إكس إن على إن زائد واحد أصغر قطعا من إكس إن على إن دو سيتادير أن موان إكس إن على إن زائد واحد أصغر قطعا من موان إكس إن على إن أصغر قطعا من موان إكس إن على إن زائد واحد. باغ سويت غيكون عندك أن إكسبونونسيال موان إكس إن على إن أصغر قطعا من إكسبونونسيال موان إكس إن على إن زائد واحد. وبالتالي فهذا التعبير أكبر قطعا من الصفر. La question suivante 2. On considère maintenant la suite de termes général xn. Montrer à l'aide de la question précédente que la suite xn pour tout n d'une étoile est décroissante. Alors, soit n de n étoile عندنا بعدا fn ديال xn كتساوي لنا fn زائد واحد
ديال اكس ان زائد واحد كتساوي لك اف ان موان زان ديال اكس ان موان زان كتساوي لك اف واحد لكل ان من ايطوال ديال اكس واحد. هادو كاملين كيساوي زيرو. دونك كل ما تغير ان كتغير هاد الاكس ان اللي غيعطيك زيرو. بالتالي كيفورمي لنا واحد لاسويت. هذيك هي لاسويت اللي كنقوم بدراستها الان. دونك عندنا اف ان اللي كيهمنا هنا هو اف ان زائد واحد ديال اكس ان زائد واحد كتساوي لنا زيرو. قلنا اف ان زائد واحد ديال اكس ان اكبر قطعا من الصفر. عندك اف ان زائد واحد ديال اكس ان زائد واحد كيساوي زيرو، و اف ان زائد واحد ديال اكس ان اكبر قطعا من زيرو. دو ف اف ان زائد واحد ديال اكس ان اكبر قطعا من اف ان زائد واحد ديال اكس ان زائد واحد. دائما في هاد التويت يكون عندك هنا اكس اف ان زائد واحد وهنا اف ان زائد واحد، او هنا اف ان وهنا اف ان، ولا اف ان موازن وهنا اف ان موازن باش تاخد بالتالي العكسيه تاعها. عندك هاد اف ان تقابل. دونك الا كانت هادي كترجع لا مونوطولي ديال اف ان واش تزيدي ولا تنقص. عندك هنا كرواسون دونك تقابلها العكسي كذلك غيكون كرواسون. باغ سويت عندك اكس ان فهي اكبر قطعا من اكس ان زائد واحد. اون ديدوي نستنتج ان que la suite xn لكل n من n étoile est strictement décroissante. On passe à la question suivante. On déduire que la suite xn pour tout n d'une étoile est convergente. On notera limite لما n au زائد ما لا نهاية en un temps vers plus l'infini xn كتساوي لنا x. قلنا xn est encadré par donc عندنا xn كتنتمي للانترفال دونك أكبر قطعة من الزيرو أو صغر قطعة من واحد. دونك et décroissante est minorée par 0 donc elle est convergente. لو كان لقيناها croissante on va dire que xn est croissante et majorée par 1 donc elle est convergente. On notera et on pose limite لما n يزائد ما لا نهاية. On pose limite ما n يؤول plus l'infini ديال xn كيساوي x ريتما نوجدو هاد x شحال كيساوي. Donc dans cette partie là il s'agit de calculer هاد x. Énoncer le théorème des gendarmes d'encadrement pour les suites réelles. Le théorème d'encadrement إذا كان عندك 3 suites عندك مثلا les suites un لكل n et عندك un vn et wn. دي سويت عندك هنا vn encadré أكبر أو تساوي هذا un أصغر أو تساوي vn. فقط كنجاوبو شفويين. وعندك ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال يو ان عندك ال ليميت ديال هاد دبل في كذلك ال. دونك هذا يو ان اي دبل في ان كونفيرجونت اي ايزون لا ميم ليميت اللي هي ال. دونك اون كونكلي كو ليميت لما ان يؤول زائد ما لا نهاية ديال هذا في ان هي كتساوي ال. لو كانوا كونفيرجونت ils ont des limites différentes غتكون هاد الليميت ديال WN كنتمي للانترفال اللي غيكون اللي هو عبارة عن هاد النهايات ديال هاد UN et WN. هذا tout simplement
le théorème d'encadrement. Montrer que la suite moins xn sur n tend vers 0 lorsque n tend vers plus l'infini. Donc هنا عندك xn بعدا قلنا encadré entre 0 et 1 d'où moins 1 أصغر من moins xn أصغر قطعا من الصفر. et par suite قلنا دائما بقى تكتب هاد الروابط المنطقية أو لا تخدم كذلك باغ لي زامبليكاسيون. par suite غيكون عندك moins 1 sur n هنا moins xn sur n وهنا 0. دونك الآن إلا بديت تمرر حساب النهايات يمكنلك توضع أو إيكال. دونك في حساب النهايات كنوضعو أو إيكال. دونك ليميت لما n يؤول زائد ما لا نهاية ديال موان xn sur n كيساوي لنا 0 d'après le théorème d'encadrement. On passe à la question suivante. calculer x. خصك تحسب هاد x شحال كيساوي. دونك عندك بعدا ديال موان x sur n موان 2 واحد ناقص xn عندك xn fn دو xn كيساوي 0 يعني هاد التعبير هذا كيساوي لك 0. الآن تدخل تجيب ليميت كون n طون فيغ بلوس لانفيني هذا تعطيك اكسبونونسيال. هذا قلنا هذه xn sur n عفوا. هذا تعطيك قلنا هذه اكسبونونسيال دو 0 موان 2 عامل واحد قلنا وضعنا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني دو xn كيساوي لنا x. دونك نعوضو xn باغ x دونك كتساوي لنا 0. أي أن ستجد أن x هذا تعطيك واحد دونك غتختزل ستجد أن x كيساوي ان دومي. et par suite on a donc limite لما n يؤول بلوس لانفيني لأن وضعنا ليميت لما n يؤول بلوس لانفيني دو xn كيساوي لنا x يعني ليميت لما n يزيد من النهاية ديال xn فهي كتساوي لنا ان دومي. Et merci pour votre attention. On se revoit dans une prochaine vidéo.